ابن غير شرعي ولد في قرية إيطالية. لن يصبح الرسام الأشهر في العالم فقط، بل والأكثر عبقرية. إنه الإنسان النموذج الذي اخترع كل شيء، والفنان الأكثر تأثيرا في التاريخ. فلا نعرف على ماذا نحدثكم هنا، عن لوحاته التي تباع بملايين الدولارات وتكشف عبقرية وحسابات دقيقة غير مسبوقة، أم عن كونه أديبا وموسيقيا، أو مهندسا معماريا وحربيا، أو عالما في الفلك والرياضيات والفيزياء والجيولوجيا والنبات والخرائط وتشريح الأجسام. قام بتصميم أول دبابة في التاريخ وأول طائرة هليكوبتر، صمم الباراشوت ومعدات الغوص وحفارة أرضية وحفارة مائية، كما صمم الجسور المعقدة للطرقات وقنوات المياه في الأنهار. كتب عنه سيغموند فرويد أنه مثل الرجل الذي استيقظ مبكرا في الظلام، بينما كان الآخرون لا يزالون نائمين. وإذا ما أردت أن تتعرف على عصر النهضة الذي بدأت فصوله تكتب في إيطاليا، فيكفيك أن تطلع على سيرة هذا الرجل لتتعرف على علوم عصر بأكمله. ليوناردو دافنشي، كما لم تسمع عنه من قبل. بالقرب من بلدة فينشي الإيطالية في إنشيانو توسكانا، ولد ليوناردو دافنشي عام 1452. عرف في زمانه باسم ليوناردو أو الفلورنتين. لم يكن والد ليوناردو دافنشي وهو محام وكاتب عدل، ووالدته المزارعة، متزوجين من بعضهما البعض. وكان ليوناردو هو الطفل الوحيد الذي أنجبا، إلا أنهما أنجبا ما مجموعه 17 طفلا آخرا من أزواج آخرين. تزوجت والدته كاترينا من رجل آخر بينما كان دافنشي صغيرا، وبقي دافنشي في بلدة والده ليعيش مع عائلته، فاهتم عمه بتربيته. ولأنه ابن غير شرعي، لم يتلقى دافنشي أي تعليم رسمي، بخلاف القراءة والكتابة والرياضيات الأساسية. لكن والده قدر موهبته الفنية وقام بتدريبه وهو في سن 15، وأرسله آنذاك إلى النحات والرسام الشهير أندريا ديل فيروكيو الذي كان يقيم في فلورنسا لمدة 10 سنوات. تمكن دافنشي من صقل مهاراته وتعلم الرسم والنحت، وفي عام 1472 تمكن من الانضمام لنقابة الرسامين. بعد ذلك بوقت قصير انتقل إلى ميلانو للعمل لدى عائلة سوفورزا الحاكمة، حيث عمل في الهندسة والرسم المعماري والتصميم لمهرجانات البلاط، كما عمل في النحت أيضا. وخلال تواجده هناك رسم لوحته الشهيرة العشاء الأخير. كما طلبت منه العائلة الحاكمة إنشاء تمثال للفروسية من البرونز يبلغ ارتفاعه 16 قدما لتكريم مؤسس السلالة فرانشيسكو سيفورزا. عمل دافنشي في المشروع لمدة 12 عاما، لكن المشروع تم إيقافه بسبب حاجتهم لاستخدام البرونز المخصص للنحت في صناعة المدافع خلال الحرب ضد الفرنسيين. وبعد سقوط حكم سيفورزا تم تدمير النموذج الطيني، وهرب دافنشي إلى البندقية ثم عاد إلى فلورنسا. وما بين عامي 1503 و 1506 قام برسم الموناليزا. وبعد أن استقرت أحوال ميلانو عاد دافنشي إليها مع مجموعة من تلاميذه، وبقي فيها لمدة 7 سنوات، تلتها 3 سنوات أخرى في روما. في عام 1516 غادر دافنشي إيطاليا بشكل نهائي، وذلك بعد أن أغراه الحاكم الفرنسي فرانسيس الأول، وقدم له لقب الرسام الأول والمهندس المعماري للملك. لكنه لم يكن سعيدا للغاية في فرنسا، وبعد 3 سنوات من إقامته فيها توفي عن عمر يناهز 67 عاما، ودفن في مكان قريب في كنيسة قصر سانت فلورنتين. كادت الثورة الفرنسية تطمس الكنيسة وهدمت بقاياها بالكامل في أوائل القرن ال19. رحل دافنشي، ولكن الأعمال التي تركها خلفه تكسب كل يوم بريقا خاصا وكأنها صنعت اليوم. دافنشي المخترع. تراوحت اهتمامات دافنشي إلى ما هو أبعد من الفنون الجميلة،
درس الطبيعة والميكانيكا وعلم التشريح والفيزياء والهندسة المعمارية والأسلحة، وابتكر تصميمات دقيقة وعملية للآلات، وانشغل كثيرا بتطوير المعدات الحربية السيئة، لذا بدأ يعمل إما على تحديثها أو ابتكار أسلحة جديدة. وكان محبطا بشكل خاص بسبب الفاصل الزمني بين جولات نيران المدافع التي تأخذ الكثير من الوقت، فابتكر ليوناردو مدفعا متعدد الفوهات يمكن تدويره لإطلاق مجموعة من القذائف. كما يعود له الفضل في تصميم المدرعة والتي تعرف اليوم بالدبابة. كان هدفه من التصميم تخويف العدو بدلا من استخدامها كسلاح عسكري خطير، وترك فيها العديد من العيوب لكي لا يتم صناعتها واستخدامها كآلة قتل في الحروب. كما تمكن دافنشي من ابتكار اللولب الهوائي الحلزوني، وهو لولب مصمم لضغط الهواء للحث على الطيران في آلية مماثلة لتلك المستخدمة اليوم في طائرات الهليكوبتر المعاصرة. وبالتزامن مع دراسته للطيران ابتكر ليوناردو تصميما حديثا لمقياس شدة الريح، وهو جهاز يقيس سرعة الرياح. شكلت إضافات ليوناردو للجهاز تطورا كبيرا ليصبح أكثر دقة إلى حد كبير. كما تمكن دافنشي من وضع الفكرة لاختراع الباراشوت، حيث قام برسم مخططات لمظلة الهبوط ثلاثية الأشكال بدلا من أن تكون دائرية كما في المظلات الحديثة، والتي يعود الفضل في اختراعها إلى سيباستيان ليونارماند عام 1783. ومن تصاميم دافنشي العجيبة هو الجسر الدوار، وهو مثال مبكر نادر لتصميم العبوات المسطحة التي سمحت للجيوش عبور الأنهار بسرعة، ويمكن بسهولة تعبئتها ونقلها لإعادة استخدامها في مكان آخر. لم يعرف ليوناردو أي حدود، لا السماء ولا البحر، فقد نجح أيضا بتصميم بدلة غطس ليوناردو لاستخدامها كسلاح تجسس لضرب السفن الحربية. تتكون البدلة من قصب وأنابيب جلدية متصلة بقناع وجه مدعومة بحلقات فولاذية لمقاومة ضغط الماء. ومن الأمور الغريبة التي قام دافنشي بتصميمها هي عربة ذاتية الحركة، وقد صممها للاستخدام المسرحي للتحرك دون دفعها. تتميز بأنظمة توجيه قابلة للبرمجة. تمكن بعض الأشخاص في معهد تاريخ العلوم في إيطاليا من إنشاء الآلة من خلال اعتماد تصميمها على الرسومات الأولية لدافنشي، وكانت النتيجة مذهلة، حيث وجد الباحثون أن السيارة تشبه إلى حد كبير مارس روفر، في حين أن نظام الملاحة الخاص بها يعمل وفقا للأصول المعروفة. وهناك عشرات التصاميم التي تمكن دافنشي من تقديمها في عصره، مثل الفارس الآلي وأطول جسر في العالم بدون دعامات، والذي تمكن المهندسون من إثبات إمكانية تطبيقه في الواقع. بهذه الاختراعات ربما كان دافنشي أعظم مخترع خلال عصر النهضة، إلا أن تأثيره كان ضئيلا جدا، واحتفظ باختراعاته في دفتر ملاحظاته والتي تعرف باسم مخطوطات دافنشي. ويقال إنه إما أهمل بناءها أو لم يتمكن من إقناع رعاته الأثرياء بتمويل إنشاء تلك التصميمات. العشاء الأخير. ربما بسبب كثرة اهتماماته المتنوعة فشل دافنشي في إكمال عدد كبير من لوحاته ومشاريعه، فقد قضى وقتا طويلا في الانغماس في الطبيعة واختبار القوانين العلمية وتشريح الجثث والتفكير والكتابة، لكنه تمكن من رسم عشرات اللوحات، منها ما هو مثبت له، ومنها ما هو متنازع عليه، ومنها ما هو ضائع. هذا وتعتبر الموناليزا من أشهر اللوحات التي قام دافنشي برسمها، تجذب يوميا آلاف الزوار إلى متحف اللوفر في فرنسا. هوية المرأة المرسومة على اللوحة لا تزال مجهولة، في حين يرى البعض أنها تعود لفلورنتين ليزا ديل جيوكوندو، وهي زوجة تاجر قماش شهير، إلا أن معظم مؤرخي الفن لم يؤكدوا ذلك، وما زال وجهها إلى اليوم محط اهتمام العالم أجمع. مؤخرا قام باحثون بتحديد ملامح وجهها، وقالوا إنه 83% سعيدا، و9% يشعر بالاشمئزاز، و6% خائف، و2% غاضب. وهناك نظرية تقول أن سر ابتسامتها
تعني أنها كانت حاملا بالسر. وبالإضافة للوحة الموناليزا توجد لوحة العشاء الأخير، وهي لوحة من أشهر اللوحات في العالم، قام برسمها بتكليف من دوق ميلانو لودفيركو سيفورزا، وهي من أكثر الصور الدينية التي أعيد رسمها في التاريخ. كما تعتبر لوحة سيلفادور موندي من أروع أعمال دافنشي، وهي أغلى لوحة بيعت في التاريخ، وذلك في مزاد بنيويورك، حيث بيعت آنذاك بمبلغ 450 مليون دولار. ومن اللوحات الشهيرة لدافنشي لوحة رجل فيتروفيان. هذه الصورة يحملها ملايين الألمان في محفظتهم. ففي هذه اللوحة اعتمد على أعمال المهندس المعماري الروماني فيتوريوس، وهي تصور رجلا ذو أبعاد مثالية، ويعد رمزا للتماثل والجمال والمعرفة بالجسد. ومن لوحاته الشهيرة أيضا لوحة يوحنا المعمدان، ولوحة العذراء والمغزل، بالإضافة لعشرات الأعمال. بالرغم من قلة رسوماته، يعتبر دافنشي من أعظم الرسامين الذين مروا على تاريخ البشرية. فما رأيك بعبقرية دافنشي؟ وكيف تصف إبداعه في شتى مجالات الحياة؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.